والقصه هتبدا من النهارده. المحاضره اللي فاتت كنت بمهد لبعض المعلومات اللي هنستخدمها خلال رحلتنا في تكوين الجنين. اتكلمنا مثلا عن بدايه الرحله لازم تكون في سبيرم بيتحد مع اوفر. طب يا ترى السبيرم والاوفر دول جايين منين؟ مصدرهم ايه؟ منذ البدايه لما كان الطفل لسه في بطن مامته وكان ولد او بنت، كان في تستس اوفري بيتكونوا محتاجين خلايا تجيلهم، والخلايا دي اللي هتعمل السبيرم او الاوفر. فاحنا دلوقتي هنبتدي الامبريولوجي بتاعنا ازاي يتكون السبيرم وازاي يتكون الاوفم، والاثنين تحت عنوان واحد اسمه جاميتو جينيسيس. جاميت يعني سبيرم او اوفم، جينيسيس يعني تخليق. تعالوا ناخد بعض الصور من المحاضره اللي فاتت كده برضه علشان ندخل في محاضرتنا النهارده. دي البدايه، ده السبيرم يا جماعه. السبيرم ده اصلا متكون من خليه طبيعيه فيها 46 كروموزوم، بس ما ينفعش السبيرم كمان يبقى فيه 46 كروموزوم، لازم له تغيرات هتحصل في عمليه اسمها سبرماتو جينيسيس. ودي الاوفم. الاوفم برضه لازم لها تغيرات، هتفتقد نص الكروموزومات، هتحتفظ بسيتوبلازم كتير، هتاخد اغلفه حواليها، كل ده عشان توصل للشكل ده يا جماعه، اللي هو شكل الاوفم اللي هو هيبقى ريبلايد باي ذا سبيرم. تمام؟ يعني ايه جاميتوجينيسيس؟ الكلمه دي معناها ايه؟ بيقول لي it is a process، هي عمليه by which mature gametes اللي هم مين؟ سبيرم او اوفم. تمام؟ are formed from primitive او ساعات نسميها primordial. primordial germ cells، primordial او primitive يعني منذ البدء. اول خليه اللي عملت السبيرم بعد كده، مين اول خليه؟ دي كانت فين؟ وراحت فين ووصلت ازاي؟ التستس او الاوفري. الخليه دي كان اسمها بريميتيف او بريمورديال، وكلمه بريمورديال يعني from the beginning. كلمه بريمورديال يعني from the beginning. جت منين الخلايا دي اللي هتبقى بعد كده سبيرم او اوفر؟ لو راحت التستس هتعمل سبرماتوجينيسيس، لو راحت الاوفري هتعمل اوفر. جت منين؟ يقول لي السورس بتاعها جايه من خلايا في الجنين. الجنين يا جماعه في اول اسبوعين كان عامل زي القرص. فاكرين لما قلنا الرحله مجملها ان كان في مرحله اسمها امبريونيك ديسك، والقرص ده طبقتين من الخلايا، طبقه اسمها ايبي بلاست وطبقه اسمها هايبو بلاست. ده في اول اسبوعين لقوا ان الخلايا دي اللي رايحه تعمل سبيرم او اوفم جايه من الايبي بلاست، يبقى مصدرها الاصلي جايه منين؟ من الايبي بلاست. طب الجنين اللي بيتكون ده خلاياتي كام كروموزوم؟ يقول لي هو اتعمل منين؟ من زيجوت، والزيجوت ده كان اتحاد سبيرم واوفم، كل واحد 23 كروموزوم بقى في خليه الزيجوت دي 46، وبعد كده الخليه دي تنقسم عشان توصل للمرحله دي. يبقى المصدر بتاعي 46 كروموزوم، يبقى الايبي بلاست سيل اللي هتبقى بعد كده اسمها بريميتيف او بريمورديال جيرم سيل، يعني المظهر اللي هتعمل السبيرم او الاوفم فيها كام كروموزوم؟ فيها 46 كروموزوم. هتروح فين الخلايا دي اللي جت للايبي بلاست؟ الجنين ايبي وهايبو بلاست. شويه من الايبي بلاست هيروحوا فين؟ مايجريت يروحوا فين؟ يقول لي في حاجه اسمها اليوك ساك طالعه من بطن البيبي قبل ما يلف على نفسه، واليوك ساك دي بيوصل لها الخلايا دي في الاسبوع الثاني في السكند ويك. يبقى الايبي بلاست سيلز دي اللي فيها كام كروموزوم؟ 46. راحت فين؟ راحت لحاجه اسمها اليوك ساك، هناخدها بعدين، يعني اسمعها دلوقتي وما تحفظهاش وما تفهمهاش. اعرف ان في حته ماسكه قدام الجنين كده اسمها اليوك ساك، هيوصل لها الخلايا دي في الاسبوع كام؟ الاسبوع الثاني. وبعد كده هتقعد هنا في اليوكساك ولا هتمايجريت عشان تروح لنهايه رحلتها بقى، اللي هو لو كان البيبي ده ولد يبقى الخلايا دي تروح للتستس، لو كان البيبي ده بنت يبقى هتروح للاوفري. هتوصل للتستس او الاوفري في امتى؟ في الاسبوع اللي كام؟ في الديفلوبينج تستس او الاوفري يا جماعه في الاسبوع الكام؟ الخامس. بعد كده بقى هنلاقي بقى الرحله، لو انا في التستس، لو الخلايا دي راحت في التستس هيتغير اسمها من بريمورديال جيرم سيلز هيبقى اسمها سبرماتوجونيا. جمع سبرماتوجونيوم. سبرماتوجونيوم الخليه واحده جمعها وهم كتير على فكره يبقوا سبرماتوجونيا. جونيا يعني بذور، هي دي البذور اللي هينبت او تطلع السبيرمز. يبقى البريميتيف جيرم سيلز اللي فيها 46 كروموزوم او بريمورديال اسمها بريميتيف او بريمورديال، عنده وصولها للتستس اسمها سبرماتوجونيا. طب السبرماتوجونيا دي هيحصل لها ايه؟ هتدخل في عمليه اسمها سبرماتوجينيسيس عشان تحول للسبيرم اللي شفناها في اول صوره. طب لا دي بنت، يبقى الخلايا البريميتيف او البريمورديال جيرم سيلز في الاسبوع الخامس هتوصل للديفلوبينج اوفري. البنت دي بيتكون فيها اوفري.
فالاوفري محتاج خلايا تعمل دي اوفم بعد كده. طب الخلايا دي اللي هتوصل للاوفري اسمها ايه؟ كان اسمها بريمورديال جيرم سيلز اللي هي منذ البدء او البدايه، ولما وصلت الاوفري بقى اسمها اوبونيا. ويتعرض الاوبونيا العمليه اسمها اوجينيسيس عشان تعمل ماتيور اوفر، ويبقى نتيجه سبرم مع اوفر ايه؟ يتحدوا مع بعض. ده المكان. بصوا يا جماعه، ده البيبي. ده البيبي، ده راسه هيد فوق، يبقى المنطقه دي اسمها الكرانيال اند اوف ذا امبريو، وده الكودال اند. والبالونه الكبيره دي هي اليوك ساك. فين الكودال وول بتاع اليوك ساك؟ هو ده. فهنا في ابيبلاست سيلز هتوصل هنا الاسبوع الثاني في الكودال وول وفي اليوك ساك، وبعدين تاخد بعضها وتهاجر على التستس او اوفري على حسب ولد او بنت في الاسبوع الخامس توصل. بتمشي ازاي بقى الخلايا دي وتوصل للتستس والاوفري ازاي؟ ده كلام سنه ثانيه لما ناخد ديفلوبمنت اوف تستس اند اوفري، فدي جزء بنعرفه من غير ما ناخده بالتفصيل. بنبتدي البدايه بيبقى في حاجه اسمها اندوترال جوناد في الاسبوع السادس، وبعد كده وهي بتتكون بيجي لها الخلايا دي من اولها، من اول تكوينها من الاسبوع السادس وهي بيجي لها الخلايا دي اللي اسمها بريمورديال جيرم سيلز. طيب نعم، التستس اليوك ساك موجوده فين؟ من اول الامبريو كان ايه يا جماعه؟ بس الكلام ده بدري علينا مش عايز اوصله دلوقتي، وخدوا الجزء ده من غير فهم دلوقتي. البريونيك ديسك في بالونه تحتها وفي بالونه فوقيها. البالونه اللي تحتها يوك ساك، واللي فوقيها امنيوتيك، حاجه اسمها امنيوتيك او امنيون، تمام؟ واللي بينهم الديسك ده. الامنيون اللي فوق ده هيكبر ويكسباند ويخلي البيبي اللي هو ديسك يبتدي يلف على نفسه. فجزء من اليوك ساك يتحشر جوه البيبي وجزء يفضل بره. الكلام ده لسه جاي بعد كده، مش عايزين نسبق الاحداث، تمام؟ طيب ايه انواع الديفيجنز اللي بتحصل في السبرماتوجينيسيس والاوجينيسيس متوقعين حدوثها؟ في نوعين، حد فاكر من المحاضره اللي فاتت؟ في انقسام مايتوتيك، وده الهدف منه ايه؟ ليه عايزين نعمل مايتوتيك ديفيجن؟ تو انكريز ايه؟ النمبر. فالخليه الواحده تتقسم اثنين، والاثنين هيبقوا 4، يبقى انا بزود بيهم النمبر وكلهم بشكل واحد، كلهم نفس عدد الكروموزومات، يبقى المايتوتيك ديفيجن بزود بيه النمبر. والنوع الثاني من الانقسام اللي بيحصل بس في التستس او الاوفري، ما يحصلش في اي حته في جسم الانسان، لا يحصل بس تستس اوفري، اسمه بايوتيك. وده بنعمله ليه؟ فور ريدكشن، يعني واحد يزود واحد ينقص. طب المايوتيك بينقص ايه؟ طب المايوتيك بيزود النمبر بتاع الخلايا عشان تبقى كتير، وهنعرف ليه تبقى كتير. لكن المايوتيك ليه؟ عايزين نقص ايه؟ اصل الخليه اللي دخلت معايا في بدايه الجينيسيس دون كان فيها 46 كروموزوم، ولازم السبيرم او الاوفم في الاخر يبقى فيه كام كروموزوم؟ 23 كروموزوم، وكميه دي ان ايه على قد ال 23 كروموزوم. عشان كده المايوتيك ديفيجن حصل في مرحلتين، هنسمع عن حاجه اسمها فيرست مايوتيك وحاجه اسمها سكند مايوتيك. فاكرين يا جماعه لما قلت اي خليه بتبتدي تنفصل بتعمل حاجه قبل ما تنفصل؟ بتخلق دي ان ايه زياده. لكن الخليه اللي هي 46 كروموزوم دي لما خلقت دي ان ايه زياده بقى عندها دي ان ايه يكفي خليتين 46. بس لما حصل فيرست مايوتيك الخليتين مش 46، خليتين 23. بقى معناها ايه الكلام ده؟ معناه ان كل خليه فيها 23 كروموزوم، لكن الدي ان ايه بتاع 46 دي خليه مش طبيعيه. لازم يحصل انقسام تاني اسمه سكند مايوتيك عشان الخليه دي تعمل خليتين كمان. بس الخليتين الكمان دول يبقى كل واحده فيهم 23 كروموزوم وكميه دي اللي هي على قدهم. دي صوره بتفكرني بس ان المايتوتيك بيبقى الكروموزومات واقفين صف واحد، سواء كانوا 46 او 23 بيقفوا في صف واحد، وبعدين عند السنترومير اللي هو بيربط الكروماتين ببعض بينقسم ويبقى كل نص يروح ناحيه، وتنقسم السيتوبلازم ويبقى كل خليه فيها 46 كروموزوم برضه. ده المايتوتيك بيطلع خلايا دوتر سيلز زي المذر سيل بالظبط. لكن البايوتيك بقى الخطير بتاعنا الذي لا يحدث الا في عمليه الجينيتوجينيسيس اللي هي الاسبرماتو والاوجينيسيس، هذا الخطير بيحصل ايه؟ يقول لي عندك 46 كروموزوم عايزين تقسمهم ل 23 يبقى تقف في الكروموزومات صف واحد ولا كابلز؟ كل 2 كروموزوم بيقفوا قدام بعض. اوريجينالي كل واحد جاي من المذر وواحد جاي من الفازر. ال2 كروموزوم دول اللي بيتعرفوا على بعض، ولما يقفوا جنب بعض بيحصل حاجه خطيره جدا، تبادل النيوكليير ماتيريال. بيلتصقوا ببعض وتقطع حته من ده، يعني بدلوا مع بعض اجزاء، حاجه اسمها ايه؟ كروس اوفر، عشان يبقى فيه جينيتيك فاريشنز، عشان البيبي يبقى عنده صفات وراثيه مختلطه بين الاب والام. مناخيره من هنا، بقه من هنا، حواجبه من هنا، فيبقى فيه تشكيله، ما يبقاش نسخ طالعه من بعض مش كوبز. تمام؟ ايه الخطوره هنا يا دكاتره؟
الخطوره ان المفروض ان الكابلز دول لما يقفوا جنب بعض 23 بير 23 زوج لما يقفوا جنب بعض بيبدلوا مع بعض قطع منهم وبعدين يسيبوا بعض كل واحد يروح لخارج. لو ما سابوش بعض بير منهم ما سابش بعض يبقى في خليه طلعت 24 بدل 23 والخليه الثانيه ما هم الاثنين 46 لما انقسموا المفروض كان 23. طب في اثنين كروموزوم ما سابوش بعض وراحوا في ناحيه لوحدهم يبقى النتيجه ايه؟ 22 24. طبعا لو عندك اوفم من ال 22 كروموزوم ده ودخل عليه سبيرم 23 يبقى الناتج ان الخليه فيها 45 كروموزوم. وطبعا العكس مظبوط ان لو الخليه الاوفم دي فيها 24 كروموزوم ودخل فيها طبعا هيعمل حاجه اسمها جينيتيك او كونجينيتال انوميليز هناخدها في اخر محاضره في الامبريولوجي. فين بيحصل الكلام ده؟ السبرماتوجينيسيس بيحصل فين يا دكاتره؟ ده التستس، الاورجان ده اسمه تستس جواه حاجه اسمها سيمي نفرس تيوبيولز، انابيب لفه على بعضها وجوه الانابيب دي هيتكون السبيرم. يبقى السيمي نفرس تيوبيول ويتم النضج بتاع السبيرم في الجسم اللي ورا التستس ده اللي اسمه صعب شويه اسمه ايبيديدمس. طب امتى؟ ده ترى السبرماتوجينيسيس بتحصل في الميل من امتى لامتى؟ من سن البيوبرتي اللي هو سن البلوغ لغايه اولد ايج. خلي بالكم عشان هقول لكم في الفيميل العكس ايه؟ الفرق ايه؟ يبقى عرفت دلوقتي يا جماعه المكان اللي هيكون فيه السبرم فين؟ الكلام ده هينفعني دلوقتي حالا. طب الفيميل جينيتال سيستم فين الجزء اللي بيتكون فيه الاوفم؟ ده اسمه ايه ده يا جماعه؟ اوفر. امتى؟ غريبه جدا الاوجينيسيس. هتبدا في الانترايتراين لايف، يعني يبدا الاوجينيسيس والبنت لسه ما اتولدتش. خلي بالكم معايا. وبعد كده الاوجينيسيس دي بقى ارستد، يعني ايه ارستد؟ يقف ما يكملش الرحله بتاعته لغايه امتى؟ لغايه سن البلوغ، ثم تبدا تنشط العمليه مره ثانيه، ومن سن البلوغ لغايه عمر اسمه المينوبوز اللي هو حوالي 45 50 سنه يتوقف الاوجينيسيس، يتوقف الاوفيليشن، ويتوقف كمان سايكل بتحصل في اليوترس مصاحبه للاوجينيسيس اسمها المينسترال سايكل اللي هو الباسج اوف بلاد، مانثلي باسج اوف بلاد اسمه المنسس. يبقى التايمنج في الميل والفيميل مختلف. في الميل وفي الفيميل مختلف. تمام. اول سؤال معانا وهو ده بدايه القصه. المقدمه اللي احنا سمعناها دي يا جماعه هتفيدنا وهنسمع القصه اللي هنسمعها دلوقتي. اوكي؟ هقول مره وبعد كده بعد ما اخلص الشرح ودي طريقتي عشان اول مره تحضروا معايا هقول سؤال واجابه، يعني بحب دايما ان انا اقول لكم الموضوع وبعد اقول لك ازاي هنطلبه منك. صيغه السؤال بتيجي ازاي؟ افهمكم ازاي السؤال كده. الموضوع بتاعي دلوقتي اللي هو اول سؤال ممكن يقابلني في المنهج بتاعنا سبرماتوجينيسيس. اول حاجه اقول ديفينيشن. ما هو السبرماتوجينيسيس؟ It is a process. بص طريقه الكلام واحده واحده وبالراحه لغايه ما اوصلكم للمرحله اللي تقدروا تاخدوا الثقه في نفسكم. انتوا هتعرفوا تكتبوا؟ هنعرف نكتب طبعا. والا كانت كل الاجيال اللي قبلكم سقطت. في البدايه في صعوبه، في البدايه في صدمه، انت طبيعي اللي يلاقي نفسه الدنيا حلوه حواليه وفرحان ومبسوط يبقى هو مش طبيعي. يدور على حل على المشكله اللي هو فيه. اللي يلاقي نفسه مبتسم وسعيد طول الوقت وانتم ما شاء الله سعد على طول. الشاشه شغاله؟ ضغط يا عم سعيد كده. معلش حاولوا تتابعوا معايا هنا قبل ما يشغلها. ده يا جماعه ايه بقى السبرماتوجينيسيس؟ اقروا كده معايا. It is the process by which sperms are formed منين؟ ايه المصدر سيل؟ ايه المصدر؟ كان اسمها ايه؟ primordial او primitive germ cells. اوعى تنسى ان البريمتيف germ cells 46 كروموسوم. خليكم معايا. خليكم معايا. خليكم معايا. فيجوال ريفلكس. ده عينيكم تخطفوا سواء بصيتوا على حاجه اي تغيير في الصوره اللي حواليكم بتتابعوها هي وتسيبوني انا. فلو سمحتوا خليكوا عند قوه اراده. حتى لو حد دخل دلوقتي باب قفل ما حدش يبص. اوكي؟ عشان دي قصه واحلى حاجه في القصه اللي ما تفقدش تسلسل الاحداث. نسمع مع بعض؟ يلا. فين؟ سبرماتوجينيسيس بيحصل فين يا جماعه؟ في حاجه اسمها سيمي نفرس تيوبيولز وتكتمل في الابيديدمس. سيمي نفرس تيوبيولز وابيديدمس. ابتدي الاول اسمع الدكتور وهو بيقولها، ثانيا ابتدي اقراها، ثالثا اكتبها. المصطلحات الجديده يا جماعه ابتدوا اكتبوا بايديكم وشغلوا بايديكم شويه لان القرايه كتير والسمع كتير هيحل المشكله اللي بقول لكم عليها دي اللي هي الصدمه الاولانيه مع الكليه. تغيير اللغه، الاسماء الكتيره،
قلت لكم المحاضره اللي فاتت اي محاضره فيها مشكلتين في الاسماء والفهم. طبيعي جدا يبقى في مصطلحات جديده تسمعها لاول مره، ما تشغلكش عن الفهم، لان الاسماء دي في البيت هتجيبها. فاهمين يا جماعه؟ تمام. كل شويه هقول شويه نصايح. فين مكان السبرماتوجينيسيس؟ في السيمينيفرس تبيولز في التستس، والجسم اللي وراه الصعب اللي اسمه ايه؟ ايبيديدمس. امتى؟ دي طريقه الاجابه. لو حد سالني عن السبرماتوجينيسيس هقول كده. هو ايه السبرماتوجينيسيس؟ بيحصل فين السبرماتوجينيسيس؟ التايمنج بتاعه من امتى لامتى؟ حد فاكر؟ سن ايه؟ ايه هو البيوبرتي بالعربي؟ يعني بلوغ. تمام؟ لغايه اولد ايج. تمام. ايه الهدف؟ عمليه السبرماتوجينيسيس انت عايز تعمل ايه؟ انت معاك بادئ العمليه دي بخليه اسمها بريموردال جيرم سيلز فيها 46 كروموسوم، والخليه دي لا بتتحرك هو ده اللي بيقطع السريع. شفتوا بقى؟ احسن كده؟ خلاص يلا يا جماعه خليكم معايا. انا اللي حصل لي فيجوال اوديتوري ريفلكس، انا اللي بصيت بقى. خدتوا بالكم؟ خليكم معايا. ايه الهدف من عمليه السبرماتوجينيسيس يا دكاتره؟ يقول لي هو احنا بادئين بخليه فيها 46 كروموسوم، صح؟ اللي هي بريموردال جيرم سيلز. تمام؟ عايزين نخليها 23. طب والخليه دي اللي احنا بدينا بيها كانت بتتحرك؟ لا، احنا عايزين سبيرم بيتحرك، لانه هيمشي في رحله من الفاجينا اليوترس فالوبيال تيوب لغايه لما يلاقي وهو يعمل لها فيرتلايزيشن. هل الخليه دي عندها قدره على الاختراق؟ بتطلع انزيمات عشان تخترق الولز اوف ذا اوفر؟ لا طبعا، يبقى احنا عايزين ان احنا نخليها بتعرف تخترق. يبقى الايه ايه بقى؟ نشوف اول ايه من ريدكشن اوف ديبلويد تو هاردويد. قلت لكم الكلمه دي مره ثانيه، يعني ايه ديبلويد؟ 46 يوصل لكام؟ 23. يبقى السبرماتوجينيسيس هيخلي الخليه بدل ما فيها 46 يبقى فيها 23. الهدف الثاني termination اوف 6، اللي انتوا عارفين ان الخليه الكبيره الاولانيه دي اكس واي لان ده ولد. فلما تنقسم هيبقى السبرم عندك يا اكس يا واي. انا المره دي استنيتكم عشان انتوا البسيط. معلش يا جماعه ساعدوه علشان يظبط زمايلكم الشاشه، فمعلش. وبعد كده يبقى المحاضره هنظبطها. اخر ايه من السبرماتوجينيسيس هو giving the sperm the ability عشان يعمل حاجتين اللي هما move and penetrate the walls of the ovum، اللي دي عمليه الفيرتلايزيشن، عمليه تكوين الزيجوت. السبرم هو اللي هيدخل على مين؟ على الاوفر. عرفتوا الجزء ده؟ وده قلناه المحاضره اللي فاتت. السبرماتوجينيسيس هتمر بمرحلتين رئيسيتين باسمين صعبين. اول اسم هتعمله حاجه اسمها سبرماتو سايتو جينيسيس، سبرماتو سايتو جينيسيس، والثانيه اسمها سبرميو جينيسيس. سبرميو جينيسيس هنشوف كل واحده فيهم. سبرماتو سايتو جينيسيس بيحصل ايه؟ بيقول الدكتور فاكر لما قلنا ان البدايه كانت من مين؟ كان خلايا اسمها بريمورديال جيرم سيلز او بريمتيف جيرم سيلز، كان فيها كام كروموسوم؟ طب الخلايا دي كانت اصلا في الجنين جايه منين؟ تقول لي خلايا من الجنين اسمها الايبي بلاست، وسابت الايبي بلاست وراحت اليوكساك عند الاسبوع، ولسه هقرر الرحله الثانيه دي مع الاوجينيسيس نفس الكلام برضه، فتكونوا حفظتوها. ومن الاسبوع الثاني للخامس تكون وصلت للديفلوبينج تيستس. الخلايا دي توصل للديفلوبينج تيستس يتغير اسمها من بريمورديال جيرم سيلز يبقى اسمها سبرماتوجونيا، وتتكاثر بطريقه الميتوتيك وتملى التبيولز بتاعت التستس وتعملها بلوك. بقت الانابيب اللي جوه التستس مسدوده بايه؟ بتكاثر الخلايا ديت. بقت السيمينيفرس تبيول بلوك يا جماعه، وتفضل مسدوده بعد البيبي ما يتولد لغايه سن البيوبرتي. وقبل البيوبرتي بفتره صغيره اول حدث يقول لك ده داخل على سن البيوبرتي يبتدي يحصل كاناليزيشن للانابيب المقفوله دي. هقول تاني يلا يا جماعه، البريمورديال جيرم سيلز سابت الايبي بلاست، راحت اليوكساك، من اليوكساك راحت للتستس، عملت ميتوتيك ديفيجنز، كترت قوي، وراحت لما كترت قوي ملت السيمينيفرس تبيول بالخلايا. حصل ايه للتبيولز دي؟ بقت بلوك، اتثبت، مفيش حركه فيها. تقول لي مفيش حركه فيها، مفيش سبرم هيتكون وسيمن يطلع، لا مفيش الكلام ده خالص.
هتفضل بلوك مسدوده، يعني الحركه فيها متوقفه لغايه سن البلوغ. في الاولاد يبتدي يحصل قبل سن البلوغ على طول، ودي اول علامه ان الانابيب دي تحصل لها كاناليزيشن زي الدكتور. يبتدي يحصل جنريشن ودس، تموت الخلايا اللي في الوسط وتفضل خلايا على جدار الانبوبه بس. هتفضل خلايا على جدار الانبوبه بس. طيب تعالوا ناخد السكشن ده. السكشن ده في واحده من التبيوز. طبعا هم التبيوز كتير قوي زي ما شفتوهم في الاول، ناخد واحده منهم بتاع ترانسفيرس سكشن. يبقى ده ترانسفيرس سكشن وواحد من التبيوز حصل له ايه؟ كاناليزيشن يا دكتور. والخلايا اللي فضلت على الوول اسمها ستيم سبرماتوجونيال سيلز. يا جماعه البريمورديال جيرم سيلز لما وصلت التستس غيرت اسمها، بقت اسمها سبرماتوجونيال سيلز. الخلايا اللي فضلت لازقه على الوول كده اسمها ستيم سبرماتوجونيال سيلز. الخلايا دي هتفضل لازقه وتعمل ميتوتيك ديفيجن وتطلع انتاج، تطلع انتاج، ووجودها على الوول ما تسيبوش ابدا يؤكد استمراريه البرودكشن اوف سمول سبيرمز. عشان كده السبرماتوجينيسيس بتاع الاولد ايج ما بتخلص. فتفضل دايما خلايا لازقه على الوول. اللازق على الوول ده اللي هو المظهر اللي بيدي كل الخلايا بعد كده بيسموه ايه؟ ستيم سبرماتوجونيال سيلز. والخلايا اللي جنبها اللي واقفه كده في الوسط بتساعد، دي اسمها ايه؟ سيرتولي. دي مساعده بتساعد على وصول النيوتريشن للخلايا اللي بتتكاثر دي، بتوصل النيوتريشن للخلايا المتكاثره، فهي عامل مساعد لمين؟ للستيم سبرماتوجونيال سيلز. طب الستيم سبرماتوجونيال سيلز دي هتعمل ايه بعد كده؟ اولا فيها كام كروموسوم؟ فيها 46 كروموسوم. هتنقسم وتديني خلايا تترك الجدار وتدخل للقلب. اسمها ايه؟ يقول لي اسمها سبرماتوجونيا ايه؟ ايه الفرق بين الستيم سبرماتوجونيال سيلز والسبرماتوجونيا ايه؟ فعدد الكروموسومات لا ده سيم زي بعض. ايه الفرق؟ مش نلاحظ الستيم سيلز لا تغادر الوول وتفضل موجوده عشان تعمل كونتينوس ميتوتيك ديفيجن وتطلع انتاج باستمرار. كان الحل لو دي الخلايا اللي هي على الوول هي اللي اتطورت وعملت سبيرمز يبقى الثلاثه خلصت مره واحده، يبقى هو سبرماتوجينيسيس واحد. لا، الخلايا اللي فاضله لازقه في الجدار بتاع السيلينيترا ستوديول دي اسمها ستيم سيلز. ده مصدر لايه؟ لانتاج مستمر لغايه اولد ايج. لكن السبرماتوجونيا ايه اللي سابت الوول دي هتبقى سبيرمز، دي هتتطور خلاص، دي لا رجعه مش ترجع تاني، دي اللي هتبقى السبيرم. يبقى الفرق بين الستيم والايه هيبقى ايه يا جماعه؟ الستيم فيوز ظهور او انتاكت وظهور كونتاكت وظهور، لكن السبرماتوجونيا ايه؟ اتجهت للداخل في طريقها لتكوين سبيرمز، وتفضل الستيم في مكانها عماله تطلع لي ايه؟ جديد اول باول. طيب السبرماتوجونيا ايه؟ اكيد هتعمل خلايا ثانيه اسمها سبرماتوجونيا بي. طب ايه الفرق بقى بينهم؟ يقول لي السبرماتوجونيا بي دي مش هتعمل مور سبرماتوجونيا، هتعمل تكبر. السبرماتوجونيا بي دي هتتصرف بطريقه مختلفه، انها تكبر وتعمل حاجه اسمها برايمري سبرماتوسايت. عندك كام نوع من خلايا السبرماتوجونيا؟ في كلمه سبرماتوجونيا كام واحده؟ 3. هقول اساميهم ونقول الفرق. بين الثلاثه. اولا الثلاثه كلهم 46 كروموسوم، لكن اللي فرق بينهم في التصرف بيعملوا ايه؟ اول واحده فيهم كان اسمها ايه يا جماعه؟ ستيم. ايه دي؟ يقول لي دي اللي لازقه في الوول، دي اللي فاضله اللي هتنفصل وتطلع انتاج مستمر على طول في اولد ايج، ما تسيبش الوول، تمام؟ اسمها ستيم. طب اللي دخل من الستيم، الانتاج اللي طلع من الستيم ميتوتيك ديفيجن اللي طلع لي خلايا اسمها سبرماتوجونيا ايه. سبرماتوجونيا ايه؟ يعني ستيم سيلز طلع سبرماتوجونيا ايه؟ 5 خلايا ستيم عملوا 10 ايه، وال10 عملوا 20 ايه. طول ما احنا بنعمل خلايا ومفيش بعدها مرحله الخلايا تكبر، خليك معايا، يعني طول ما انا بعمل خلايا زي بالظبط، يعني السبرماتوجونيا ايه عملت صف ثاني زيها بالظبط نفس الحاجه. تعالوا بقى لاخر جنريشن السبرماتوجونيا ايه عملت خلايا، بس الخلايا دي ما عملتش زيها، ما عملت ايه؟ كبرت، ما انقسمتش وعملت خلايا شبهها، ما عملت تصرف مختلف، كبرت. اللي بتكبر دي بقى الجنريشن الاخير اللي هو هيؤدي الى اللارجمنت ده هيبقى اسمها سبرماتوجونيا بي. يبقى السبرماتوجونيا ايه بتطلع خلايا زيها شبهها قدها لغايه اخر مرحله في الانقسام. اخر مجموعه طلعت، الاخر مجموعه دي لما انقسمت ما طلعتش خلايا زيها، ما عملت خلايا كبيره.
فالمجموعه الاخيره اللي هتطلع الخلايا الكبيره دي يسموها سبرماتوجونيا بي. مره ثانيه احلى، نسمع تاني. سبرماتوجونيا سيلز كام نوع عندنا؟ ستيم وايه وبي. ايه الفرق بين الستيم والايه والبي؟ الستيم ده المظهر، ده المصدر، ده الكوبي اللي بيعمل، ده اللي موجود ان كونتاكت والسيل وورد ما يسيبوش. تمام؟ ده الستيم. طب ولاد الستيم عندك ايه وبي، هتفرق بينهم ازاي؟ الايه بتنقسم وبتطلع شبيه ليها، طول ما بتنقسم بتطلع يبقى ده ايه وده ايه وده ايه، لغايه لما ناخد اخر مجموعه في الايه. اخر مجموعه يعني اخر مجموعه يعني 5 سبرماتوجونيا ايه، طلعوا 10 شبههم اسمهم ايه برضه. ال10 دول بقى ما طلعوش 20 شبههم، يبقى عملوا ايه ال10 دول؟ كبروا. فال10 دول اللي اتصرفوا بطريقه مختلفه ان هم ما طلعوش خلايا شبههم سميناهم اسم تاني. يبقى اللي يطلع زيه اسمه ايه، واللي يبتدي يغير في الطريقه، اللي يبتدي يغير في التصرف هنديله اسم تاني يبقى بي. يبقى ايه الفرق بين الايه والبي؟ هي دي مشكلتي. الايه بينقسم يطلع احجام زيه بالظبط. اخر مجموعه من الايه ما طلعتش احجام زيها يبقى اسمها ايه يا جماعه؟ يبقى اسمها بي. والخلايا اللي كبرت اللي طلعت منها دي اسمها ايه؟ برايمري سبرماتوسايت. ابتدينا نعمل حاجه مختلفه، نعمل حاجه ايه مختلفه. الستيم والايه والستيم والايه شبه بعض، حجم بعض. تمام؟ اخر مجموعه في الايه حجم اللي قبلها ولكن تصرفها مختلف، اللي جاي بعدها مختلف، اللي جاي بعدها خلايا كبيره. فيقولوا اخر مجموعه دي بقى اللي طلعت خلايا كبيره هنسميها بي. يبقى البي هم اللي بيعملوا ايه يا جماعه؟ which produce larger cells، والايه which produce similar cells. اوكي؟ كل ده بقى باي ميتوتيك ايه؟ كل ده باي ميتوتيك ديفيجن. يبقى اول خلايا وصلت للسيمينيفرس تبيول كانت اسمها بريمتيف جيرم سيلز، ولما وصلت بقى اسمها سبرماتوجونيا سيلز. 3 انواع على حسب التصرف اللي بتعمله. اول خلايا على الويل اسمها ايه؟ ستيم. ده دوركم انتوا بقى. اول خلايا بقى دونوت لير زول اسمها ايه يا جماعه؟ ستيم. طيب الستيم سيلز دي 5 منهم هناخد مثلا 5 عملوا ميتوتيك ديفيجن، طلعوا 10 شكلهم بس سابوا الوول، بس سابوا ما ينفعش تسميهم ستيم. اسميهم ايه؟ سبرماتوجونيا ايه؟ ال10 الايه دول لو عملوا 20 زيهم يبقى لسه ستيل دول ايه؟ ال20 اللي عملوهم دول بعد كده يعملوا خلايا اكبر منهم، تصرف اختلف. طول ما انا بعمل خلايا زيي يبقى ايه؟ اخر مجموعه في الايه بدل ما تعمل خلايا زيها لا دي عملت خلايا اكبر اسمها برايمري سبرماتوسايت. يبقى المجموعه الاخيره دي اللي هتعمل برايمري سبرماتوسايت اسمها ايه؟ اسمها سبرماتوجونيا بي. يبقى السبرماتوجونيا بي هو الفازر بتاع البرايمري سبرماتوسايت، هي المرحله ما قبل تضخم الخلايا. اخر خلايا، اخر جنريشن في الانقسام قبل التضخم اسمه سبرماتوجونيا ايه؟ بي. تمام؟ طيب برايمري سبرماتوسايت اللي كبرت دي هيبتدي يحصل لها ايه بقى؟ اولا معلش كده كام كروموزوم البرايمري سبرماتوسايت؟ ما زلنا لسه 46. الانقسام كله ده ايه؟ مايتوتيك. ايوه 46. ايه الاختلاف بين ايه وبي؟ الدكتوره بتقول برضه مش فاهمه ايه الفرق بين ايه وبي في التصرف. ايه اللي خلاها تغير نشاطها؟ بتجهز نفسها للفيرست ميرج، خليها تكبر عشان داخله في حاجه اسمها فيرست ميرج. فدلوقتي انا عندي خلايا سابت الوول بقى اسمها ايه؟ بتنقسم وتطلع مثيل ليها، طول ما هي بتطلع ده اسمه ايه؟ واللي طلعته اسمه ايه؟ لغايه اللي طلعته ده المرحله اللي جايه هيعمل برايمري سبرماتوسايت يبقى ده اسمه بي، لانه اتصرف بطريقه مختلفه، ما طلعش شبيه ليه، طلع اكبر منه، انقسم وطلع خلايا اكبر. نعم. لا الستيم لما بتنقسم بتعمل خليتين، واحده تفضل في السيل وول والثانيه بتخش في اللعبه، والثانيه دي هي اللي بتعمل مور ديفيجن. لازم واحده تفضل. يا جماعه سمعتكم بتقول في الستيم لما تنقسم مش بيعمل خليتين والاصل بيروح لانه بقى 2، واحده من الاثنين تفضل ستيم في الوول تبقى هي الستيم، والثانيه تبقى هي الايه، والايه تنقسم ميتوتيك تعمل ايه؟ تقدر تعمل ايه لغايه ما اخر مجموعه ما تعملش مثيل، لما تعمل ايه؟ تعمل خلايا اكبر منها. اهي المجموعه دي اللي عملت خلايا اكبر منها اسمها سبرماتوجونيا بي، والخلايا الاكبر اسمها ايه؟ برايمري سبرماتوسايت. Each primary spermatocyte will divide by meiotic division. First meiotic. الفيرست meiotic هيعمل خليتين شايفينهم؟ دول الاخضر دول. الخليتين دول يا جماعه اسمهم secondary، وبعد البرايمري يبقى في ايه؟
سكندري سبرماتوسايت. مين يوصفهم لي؟ فيهم كام كروموزوم؟ وكميه الدي ان ايه؟ 46. يبقى محتاج سكند مايوتيك ديفيجن. طب السكند مايوتيك ديفيجن ده هيعمل خليه طبيعيه، والخليه دي فيها 23 كروموزوم، وكميه دي ان ايه 23 كروموزوم. اسم الخليه الجديده اللي طلعت من السكند مايوتيك ديفيجن اسمها ايه يا جماعه؟ اسمها سبرماتيد. اسمها ايه؟ سبرماتيد. وصلت دلوقتي الخليه اسمها سبرماتيد لغايه ما وصلنا لها عملت حاجه اسمها سبرماتو سايتوجينيسيس. تمام؟ بصوا المره بقى الثالثه، مش هيبقى كله دايما كده مره ثالثه ورابعه والكلام ده، بعد كده الموضوع هيبقى تكبرته اسرع، لكن انا عايز اعرف سبرماتو سايتوجينيسيس القصه حصلت ازاي؟ يقول لي بريمورديا جينيسيس وصلت السيمينيفرس تبيول، عملت لها ايه؟ قبل سن البيوبرتي عملت لها بلوك. ثبتها. قبل البيوبرتي على طول اول حدث حصل بيقول لك خلاص هيحصل سبرماتوجينيسيس. ايه اللي حصل؟ كاناليزيشن. الخلايا اللي في قلب التيبول ماتت وفضل اللي على الوول. تمام؟ مين الخلايا اللي فضلت على الوول؟ نرجع تاني يقولوا لي المره دي هنقول يا جماعه كل سهم يطلع تقولوا لي هو ايه؟ كل سهم هيطلع هتقولوا لي هو ايه؟ طبعا دي السيرتولي، مش هي اللي هتعمل اسباب، مش هي اللي هتعمل اسباب. مين اللي هيعمل اسباب؟ كام سبرماتوجونيال سيلز دي؟ فيها كام كروموزوم؟ 46 كروموزوم. ليه ستيل؟ تسحب الويل وتفضل على الويل عشان تدي انتاج مستمر. ما تسيبش الويل، خلاص؟ طيب الستيل سبرماتوجونيال سيلز دي عملت ميتوتيك ديفيجن وانتجت خلايا سابت الويل، دخلت على الكبد. زي الستيل بالظبط، نفس الحجم ونفس 46 كروموزوم لكن تركت الويل، يبقى اسمها سبرماتوجونيا. ايه؟ السبرماتوجونيا دي تفضل تنقسم ميتوتيكالي وتعمل خلايا زيها بالظبط، نفس الحجم بالظبط. فلو في 5 سبرماتوجونيا ايه؟ هيعملوا 10 نفس الشكل، وال10 هيعملوا 20 لغايه لما نوصل للجنريشن اللي بعده. الانقسام اللي بعده مش هيبقى خلايا زيه في الحجم، هتبقى اكبر. اهو اخر مرحله دي اخر جنريشن، اخر مجموعه اتكونت تصرف مختلف، ما عملتش خلايا زيها، ما عملتش خلايا حجمها، عملت خلايا اكبر. فقالوا خلاص المجموعه الاخيره دي اللي عملت الخلايا الاكبر هنسميها سبرماتوجونيا ايه؟ بي. تعالوا نسمع نشوف كده. يا جماعه الناس اللي معاه ريموت او معاه موبايل عنده انفراريد الكلام ده كله ما يصحش. زمان كنا الحكايه دي بيتأذوا، ما حدش يلعب. نعم؟ ده حصل؟ يبقى في حد يا جماعه في بدايه الشغل ينفع الكلام ده؟ الموضوع ممكن يوصل للعميد وممكن نلغي المحاضره خالص ويبقى هو اذان فعلا هو عايز يسيب. اللي بيعمل كده عايز يبوظ المحاضره. احنا هنا مش في مجال لعب يا جماعه. الناس اللي جايه تلعب احنا مش في مجال لعب. طيب اول مره يا جماعه، اول مره بيحصل حاجه زي كده. في حد هو فعلا الكلام ده مظبوط؟ في حد بيعمل كده؟ مين بيعمل كده يا طيب؟ حاولوا تبصوا على دي. ممكن يا جماعه تبصوا على الشاشه ديت. انا مش عايز المحاضره دي، حرام حرام، لان فعلا المجهود اللي انا بعمله وفعلا انتوا لما بتسمعوا الكلام دوت بالاسلوب ده هتقروا اسهل، هتفهموا وتقروا القصه ماشيه ازاي، فحرام نضيع المحاضره. اللي جاي يبوظ علينا المحاضره اذا كان في حد بيعمل كده انا مش شرط طبعا، لكن اذا كان حد بيعمل كده ممكن ان هو يسيبنا ويروح مدرج تاني، لان انتوا مش عارفين من 3 مدرجات شغالين بيقولوا ما بيقولش في 3 مدرجات احنا واحد منهم. خلاص يا جماعه لو سمحتوا مش عايز حد يعمل اي مضايقات في المدرج عشان اشوف المشكله دي وتتكررت. انا هعتذر عن المحاضرات دي. احنا عندنا شاشه هنا شغاله هنشتغل بقيه المحاضره فيها وهنشوف ايه المشكله دي. مشكله الشاشات دي ايه اللي بيوقفها؟ هل في عيب في الشاشات ولا في حد هو اللي بيحاول يضايق؟ بصوا معايا يا جماعه، انا بس عايز احط المشكله بتاعت السبرماتوجونيال سيلز بثلاث انواعها. عرفتهم؟ الثلاثه شكل واحد، الثلاثه حجم واحد، حتى البرايمري سبرماتوسايت دي مش سبرماتوجونيال، لما كبرت غيرنا الاسم طلعنا من السبرماتوجونيا بقت برايمري سبرماتوسايت.
طب الثلاث خلايا بشكل واحد ليه اختلفنا في تسميتهم؟ ليه قلنا ده ستيم وده ايه وده بي؟ على حسب التصرف. فالستيم واقفين على الوول من بره عشان يدوا مور انتاج مستمر. والايه هو اول جنريشن طلع من الستيم. وطول ما الحجم واحد يعني الايه بتعمل زيها اسمهم ايه؟ اخر مجموعه طلعوا من الايه ما عملوش نفس الحجم، عملوا حاجه ثاني، عملوا حجم اكبر. المجموعه دي اتصرفت بطريقه مختلفه فراحوا سموها سبرماتوجونيا بي. والحجم الكبير اللي طلع اسمه ايه؟ قولوا معايا بقى اللي هيطلع ده يا جماعه. دي 46 كروموزوم طلعت بي 46 كروموزوم. بصوا ايه المجموعه اللي جايه بعد البي؟ شفتوا الحجم اكبر ازاي؟ برايمري سبرماتوسايت. كل ده باي ميتوتيك ديفيجن، كل ده فيه 46 كروموزوم في كل خليه. ما ينفعش بدايه الاسبرم، لازم ندخل في نوع ثاني من الديفيجن. النوع الثاني اللي داخلين عليه اسمه ايه؟ فيرست مايوتيك. الفيرست مايوتيك هيخلي كل برايمري سبرماتوسايت تدي خليتين سكندري سبرماتوسايت، وكل واحده فيهم كام كروموزوم؟ 23 كروموزوم. لكن الدي ان ايه اكتر من 23 خليه مش طبيعيه، لازم يعدي على سكند مايوتيك ديفيجن. والسكند مايوتيك ديفيجن هيخلق من كل خليه 2 كمان. يبقى كل واحده برايمري سبرماتوسايت عملت كام سبرماتيد؟ 4 برايمري سبرماتوسايت. فيرست مايوتيك بقت 2 سكندري. سكند مايوتيك بقت كل واحده سكندري عملت 2 سبرماتيد خليه. معلش انا هخلي الاسئله في الاخر، الوقت ضاع مننا ومش عايز ان احنا نسيب ديول لكل محاضره. لو سمحت عايزين نخلص سبرماتوجينيس ونخلي الاسئله. اوكي؟ فهمتوا معايا يا جماعه لغايه ما وصلت للسبرماتيد؟ عدد الكروموسات بقى كام دلوقتي؟ 23 كروموزوم. كميه دي ان ايه على الاقل 23 كروموزوم، وكل سبرماتيد من دول متوقع انه يعدي تغيرات اخرى، بس المره دي مش ديفيجن. يعني كل سبرماتيد مش هيطلع 2 سبرم، كل سبرماتيد هيعمل سبرم واحد بعمليه اسمها مورفولوجيكال تشينجز. ايه المرحله الثانيه في السبرماتوجينيسيس؟ كان اسمها ايه؟ طبعا دي سيميلاتر ستيبيول في عضل بيوريك الخلايا اللي على الوول من بره الستيم، وبعدين الاي والبي. كل دي مراحل اللي احنا قلنا عليها لغايه ما نوصل لسبيرم. مش واضح في الصوره هنا السبيرم، مش واضح قوي لكن يمكن هنا ده واحد. بصوا معايا يمكن يكون واحد بس انا مش متاكد منه. المرحله الثانيه من تكوين السبيرم اسمها سبيرميوجينيسيس، اللي معاك دلوقتي سبرماتيد خليه فيها نيوكليوس 23 كروموزوم، كميه دي ان ايه على قد 23 كروموزوم، فيها ميتوكوندريا، فيها جولجي ابريتاس، في حاجه اسمها السنتريولز. عارفين السنتريولز دول بتوع ايه؟ بتوع الانسان. طب هو السبرماتيد هيتفصل؟ يبقى ليه استعمال اخر، هيعملوا استعمال ايه؟ اخر. يلا يا جماعه في السبرميوجينيسيس انا عايز احول الخليه دي اللي اسمها ايه؟ سبرماتيد، عايز احولها لتيب. ازاي دي تعمل دي؟ مورفولوجيكال تشينجز. ركزوا معايا في الصوره اللي احنا هنشوفها دلوقتي. طبعا ده مين ده؟ ده السبرماتيد وده السبرم. لو بصيت معايا في السبرماتيد هتلاقي هنا ده جولجي ابريتس، ودول الميتوكوندريا، وهنا في سنتريول، وطبعا دي النيوكليس اللي فيها 23 كروموزوم والدي ان ايه على قدها، فالخليه طبيعيه. ازاي بقى يحصل الخليه تتحول لسبرم؟ تعالوا نشوف اول حدث. طبعا انتوا عارفين السبرم فيه هيد، بفكركم ده الهيد، وحوالين الهيد في حاجه اسمها اكروزومال كاب زي بورنيطه، ودي هتطلع انزيمات بعد كده عشان تقدر تخترق الوول بتاع البيضه. بعد الهيد في عندي حاجه اسمها الميدل بيس اللي هي دي، والميدل بيس دي حواليها ميتوكوندريا بتطلع طاقه عشان السبرم بيتحرك. يبقى ايه ده؟ ده التيل. طول الهيد حوالي 4 مايكرون، الميدل بيس 6 مايكرون، و45 مايكرون التيل. يبقى الطول الكلي كام؟ 55 مايكرون. 4 في الهيد، 6 مايكرون في الميدل بيس، و45 في التيل. ازاي يا دكتور خليه تعمل سبرم؟ عمليه اسمها سبرميو جينيسيس. يبقى اللي قبلها كان اسمها ايه؟ سبرماتو سايتو جينيسيس. سبرميو جينيسيس بيحصل ايه؟ اولا تعالوا نبص مع بعض. النيوكليس هيحصل لها ايه؟ تبقى كوندنسد، يعني تبقى صغيره عشان يبقى الهيد خفيفه، عشان لما يخترق جدار الاوفم ويفتح فتحه في الوول يبقى يعدي بسهوله في الفتحه دي. يبقى النيوكليس هتصغر وتبقى كوندنسد مركزه، يعني هتبقى ايه؟ مركزه. كوندنسيشن اوف ذا نيوكليس هيصغر من حجمها. طب ينفع يبقى السيتوبلازم شايله تقيل كده؟ يقول لي ده السبرم عايز يبقى خفيف، لازم يفضي السيتوبلازم اللي عنده. تمام؟ بيعمل حاجه اسمها شيدنج اللي هو يتخلص من الاكسترا سيتوبلازم ويحتفظ بالسيتوبلازم قليل قوي. ادي الخطوه الثانيه.
وانت بتذاكر على الصور دي هتلاقي المراحل بتتغير كده، تقدر تفهم اقول ايه الاول. يبقى النيوكليس حصل لها ايه يا دكاتره؟ كوندنسيشن والسيتوبلازم فيطرد وصامه في الخارج عمليه اسمها شيدنج اوف سيتوبلازم. الجولجي ابيريتس هيفرش نفسه قدام النيوكليس ويرمي بورنيطه قدام النيوكليس. البورنيطه دي اسمها اكروزومال كاب، ودي عندها القدره ان تطلع انزيمات، والانزيمات دي لما يجي يقف على جدار الاوربت في عمليه الكريستاليزيشن هتاكل في الجدار ويقدر يعدي بالسبيرم فيه. اكروزومال كاب. الهيد يا جماعه اتعمل، الهيد بتاع السبيرم اتعمل. مين يقول لي الهيد بتاع السبيرم اتعمل ازاي؟ 3 خطوات. مين مصحصح؟ النيوكليس حصل ايه؟ صغرت، بقت اصغر، بقت سموله. طب السيتوبلازم يعني ايه شيدنج؟ هيخرج بره ايه؟ بره الخليه. طب الجولجي ابيريتس هيعمل طبقتين قدام النيوكليس ويعمل حاجه اسمها اكروزومال كاب، وده يقدر يطلع انزيمات عشان يساعد عمليه الفيرتلايزيشن. طيب ايه هيحصل بعد كده؟ لسه السبيرم ما اتعملش. في حاجه اسمها السنتريولز، واحد منهم واللونجيت. يعني ايه اللونجيت؟ تطول. بصوا معايا السنتريول بيطول ازاي؟ وبيعمل حاجه اسمها اكزيال فيلمنت. شايفين الاكزيال فيلمنت دي؟ مين بيتفرد حوالين معظم الاكزيال فيلمنت؟ جزء من السيل ممبرين. عارفين ان الخليه كان ليها سيل ممبرين من بره؟ الاكزيال فيلمنت وهي بتطول بتمط معاها جزء من السيل ممبرين، بيعمل لها شيس، بيعمل لها غلاف. يبقى التيل معمول من الاكزيال فيلمنت والسيل ممبرين اللي اتمط حواليه. تمام؟ يبقى ده التيل بيتعمل. ايه دول المحورين في السيتوبلازم؟ دول الميتوكوندريا. خليكم معايا. خليكم معايا يا جماعه، خليكم معايا. الميتوكوندريا اللي في السيتوبلازم هتروح تعمل سراوند للبروكسيمال بار. يعني ايه بروكسيمال بار؟ يعني بدايه الاكزيال فيلمنت اهو. هتيجي الميتوكوندريا تحوطه وتعمل حاجه اسمها ميتوكوندريال شيس. عملته هيبقى اسمه سبرماتوجونيا بي. ليه؟ لان السبرماتوجونيا بي ده مش هيعمل شكلها تاني، مش هيعمل حجمها تاني، هيعمل خلايا اكبر اسمها برايمري سبرماتوسايت. عشان كده انت عندك هنا سبرماتوجونيا ايه هتعمل سبرماتوجونيا بي. الفرق ان الاي بيعمل خلايا زيه، لكن البي هينتج عنه خلايا اكبر منه، بس هم الثلاثه شكل واحد، الستيم والاي والبي. طيب الخلايا الكبيره دي اسمها ايه؟ برايمري سبرماتوسايت. لغايه دلوقتي بنستعمل انه نوع من الديفيجن؟ مايتوتيك ايه؟ ديفيجن. يعني زي المذر سيل 46 كروموزوم. من اول البرايمري سبرماتوسايت هيبتدي يحصل انقسام جديد اسمه فيرست مايوتيك ديفيجن. ايتش برايمري سبرماتوسايت اي واحده من دول تعمل نفس الكلام ده. Primary spermatocyte will divide by first meiotic division giving 2 secondary spermatocyte. ما ينفعش دول اللي يعملوا السبيرمز، لان السكندري سبرماتوسايت صحيح 23 كروموزوم لكن دي ان ايه اكتر. لازم يتعرضوا لحاجه اسمها سكند مايوتيك، وكل واحده سكندري تعمل 2 سبرماتيد. هم دول طبيعيين بقى. السبرماتيد ده فيه خليه فيها 23 كروموزوم ودي ان ايه على قدها، وكمان في جواها جولجي ابيريتس وميتوكوندريا وسنتريول. طب الخلايا اللي اسمها سبرماتيد دي تعمل سبرم ازاي يا جماعه؟ في عمليه ثانيه اسمها ايه؟ سبرميوجينيسيس. يلا قولوا لي سبرميوجينيسيس بقى ازاي احول خليه دي سبرماتيد اعمل بتاع ده اللي هو ايه؟ السبرم. مين فاكر؟ انا عايز الهيد والتيل والميدل بيس بالترتيب ده. الهيد بلاش الصوره، يا ترى انتوا عندكم فوتوجرافيك ميموري؟ نشوف. الهيد اتعمل ب3 خطوات. كوندنسيشن اوف ذا نيوكليس بقى حجمها اصغر، ادي واحد. شيدنج اوف سيتوبلازم يعني هفقد جزء كبير من السيتوبلازم. برافو عليك. جولجي ابيريتس والسراوند موست اوف ذا نيوكليس عشان يعمل حاجه اسمها اكروزومال كاب. ده بيطلع ايه؟ انزيمز. والانزيمز دي هتعمل ايه بعد كده؟ هتختلط بدار الام. برافو عليك. ده الهيد. طب التيل اتعمل ازاي؟ One of the two centrioles will elongate, تطول, and withdraw with a part of the cell membrane. والسيل ممبرين ده مش هيغطي في داخل التيل كله على فكره. الاكزيال فيلمنت دي هتبقى طولها حوالي 45 مايكرون. تمام؟ السيل ممبرين هيغطي معظم الاكزيال فيلمنت هيبقى كفرد بالسيل ممبرين زي الهيد بالظبط. طب الميدل بيس جه منين؟ الميتوكوندريا دي بتحرك التيل كله ولا البروكسيمال بارت بس؟ وتعمل له حاجه اسمها ميتوكوندريال شيس، ودي اللي هي الميدل بيس اللي كانت طولها كام؟
6 مايكرون. تعالوا نبص بقى كده، يلا يا جماعه ده السبرماتيد. هيحصل ايه؟ نيوكليوس هتبقى كوندنسد، تمام، شيدنج او سيتوبلازم، اكروزومال كاب، الهيد اتعملت بالثلاث خطوات دول، عملنا الهيد. التيل سنتريول واللونجيت ويعمل اكزيال فيلمنت، هيبقى سراوندد موست اوف ات باي سيل ممبرين، تعملوا شيس لكن اخره مش متغطي، يبقى ده التيل. طب الميتوكوندريا هتعمل ايه؟ ميتوكوندريا ويل سراوند ذا بروكسيمال بارت اوف ذا اكزيال فيلمنت، تعمل له شيس ويبقى اسمه ميدل بيس. الحته دي اسمها ميدل بيس، احنا عارفين عشان تدي انرجي، ويطلع 6 ايه؟ 6 مايكرون. من غير ما اطلع الصوره ايه الابنورماليتي اللي ممكن تطلع من السبيرم؟ هل ممكن يطلع نتائج فيه مشكله؟ نشوف كده ايه الاشكال اللي ممكن تطلع. لارج هيد، سمول هيد، دبل هيد، دبل تيل، تمام؟ دي اهم اشكال عندنا. ممكن طبعا يبقى ديفورمتي في الهيد بتاع ايه؟ بتاع السبيرم. فهمتوا يا جماعه السبرماتوجينيسيس؟ تمام. الثلاثه اللي جاي كل سنه وانتم طيبين، اعتقد فيها جاي. ايه؟ ان شاء الله هناخد محاضره بداله بس مش الاسبوع ده، هقول لكم بعد الاسبوع اللي جاي اللي بعده. فاحنا اللقاء اللي جاي بينا هيبقى اورجينيسيس السنه اللي بعد الجاي. تمام؟ اورجينيسيس السنه اللي